اهلا وسهلا بكم البنات مع قناة Les Délices de Mamou. ان شاء الله تكونوا بصحة جيدة وباحسن الاحوال. اليوم تشهيت الخرشف، وصفتنا نهار اليوم في قناة Les Délices de Mamou راح ندير معاكم الخرشف، وصفه رائعة وبنتها بنة البنات. Voilà، ان شاء الله تشوفوا la vidéo للاخير، وكالعادة نتمنى لكم فرجه ممتعة. ودخلي على اليوتيوب واكتبي Les Délices de Mamou تخرج لك القناة تاعي، اشتركي فيها واضغطي على زر الجرس ليصلك كل جديد، وشكرا. مقادير وصفتنا نهار اليوم وهي وصفة الخرشف. هنا عندي راس صغيور كنت نقيته، نحيت له كاع الخيوط، مسحته بالقارص وغليته من 5 ل10 دقائق ونحيته. واش عندي تاني يا Les Délices de Mamou؟ واش عندك؟ عندي morceau تاع الدجاج، بصلة كبيرة اللي كنت ربيتها في ال mini hachoir، عندي فصوص تاع الثوم تقدري ديري 3 4 يكونوا متوسطين، الحميصه راح ندير لها شوية تاع السمن زائد الزيت. الخرشف يحب اليدام. التوابل واش كاين؟ كاين الملح، فلفل اسود، الزنجبيل، وشوية تاع القرفه. هذا واش فيها comme épices. نروحو مباشرة نطيبوا الوصفة تاعنا. بسم الله البنات، عندي كما قلت لكم زوج مغارس تاع اللحم، وانتي ديري على حسب افراد العائلة. درت مغرف كبيرة معمره مليح تاع السمن، راح نزيد لها زوج مغارف تاع الزيت. راح نقلي هاد البصل مع اللحم. راح نزيد لهم الفصوص تاع الثوم، عفوا الفصوص تاع الثوم اللي كنت ربيتهم. كما قلت لكم تقدروا ديروا 4 حبات يكونوا متوسطين. راح نمشي هاد السمن والزيت والثوم مع البصل والدجاج، نخليهم ياخدوا هذاك البنه تاع البصل والثوم والسمن مع الدجاج البنات. هكذا البنات بعد ما طاب البصل مع الدجاج، واحد الريحة لا تطلع من السمن تاع المرجان، مخالفة البنات، مخالفة. دوكا نزيدو التوابل اللي هما فلفل اسود. وصفه سهلة وبنينه بزاف، انا نحب الخرشف البنات. هكذا نزيدو شوية تاع القرفه، ماشي بزاف sinon تجينا la sauce كحلة. من جهة واحدة اخرى راني نسخن في الماء باش نمرق، نخلط التوابل كاع كما راكم تشوفوا. هنا مازال ما مرقت، راح نزيد الحميصه. Voilà، من جهة واحدة اخرى البنات راني قطعت بطاطا مع الاخر، راح ندير لها هاد، نقطعها هكذا، وهذا اختياري هكذا. انا نحب الخرشف مع البطاطا. هاي لك البنات. باش كي نرمي الخرشف نرمي البطاطا معاها. دركا نروح نمرق la cocotte تاعي ونغلق عليها باش طيب الحميصه ويطيب اللحم. بسم الله. الدجاج كيما على بالنا ما فيهش الروح، تمتم يطيب، surtout الا درتيه في la cocotte. Voilà البنات، نغلق عليها ونرجع لكم. بسم الله. شوفوا البنات كيفاش طابت معانا المرقه. شوفوا الختاره، شوفوا ديك la sauce، الله الله، خويتره واللحم طاب الزبدة مع الحميصه ما شاء الله. انا مقبله البنات نسيت الملح، بصح راني درت لها الملح la cocotte تاعي. دركا البنات واش راح ندير، راح نرمي البطاطا تاعي مع الخرشف ونعاود نغلق عليها. وإلا شفت باللي خصها الماء نزيد لها شوية ماشي طيب الخرشف وطيب حبيبات بطاطا. هنا راني نشوف باللي خصها شوية البنات، راح نزيد لها هذاك الماء اللي كنت دفيته. فوالا ماشي حاجة. نسيي الخرشف تاعي نديرو مليح في لاصوص، نجبد اللحم هكذا من الفوق باش يطيح كلش من تحت ويطيب لنا الخرشف. الله الله. هكذا البنات، نتلاقاو في طبق التقديم ان شاء الله.